هذاك الولد الشاب اللي مشدود اللي تاهمينه تيقول لك معاه جوج معاه ثلاثه معاه اربعه، هو دابز هو وياه الراس في الراس، وراه كاين الشاهد، هما دابزوا في الباركين بجوج وراه الشاهد معاه مشدود، تيقول لك معاه جوج معاه ثلاثه، راه ما معاه حتى واحد، هو وياه الراس في الراس دابزوا. فكهم السيد راه الشاهد كاين ومشدود، قال لك هذاك بقى على قيد الحياه وهذاك مشى على قيد الحياه. جا عندي دق عليا قال لي الوالده حلي عليا، راه فلان تكرفس عليا، راه تناقشت انا وياه، هو راه بقى على قيد الحياه وانا جيت على قيد الحياه. دخل حليت عليه، دخل قعد نعس، مشيت انا لبلاصتو نعس عسيت، قعدت واحد شويه مشيت عسيت بلاصتو، ما كاينه حتى شي حاجه، ما دعاوني ما دعيتهم، ما جاو عندي جندار، ما جا عندي حتى حد. نهار اللي لقيت مرتو في الصباح قلت لها واش بصح ولدي وراجلك دابزو؟ قالت لي لا، علاش غيدابزو هما راه خوت، علاش غادي يدابزو؟ هذه الزوجه ديالو الزوجه ديالو، قالت لي هادو راه خوت، وراه كاينين الناس ما باغينش قادينش يصرحوا اللي كانوا حاضرين، قالت لي هما راه خوت علاش غيدابزو؟ قالت لي وراجلي انا بغيت ليه الموت، راجلي مبغاش يبعد من القرقوبي، مبغاش يبعد من الشراب، هاد الباركين باش طالعنا ما تيخسر لنا به، ما تيعطينا منه حتى حاجه باش طالعنا، والله شاهد عليا. هي هادشي الواقع نقولوا وتقول هي الواقع، انا ماشي ضدها ولا عايرتها، والله يرحمه ولدي راه في الحبس، تتقول لك المخزن ما كاينش، دايره لي جلابه دايره لي عكر، يعني المخزن مني ما كاينش، شكون يجد ولدي؟ قلتي لنا ان الابن ديالو هو تيخدم الباركينغ، حتى هو عنده الباركين ديالو، الباركينغ بيناتهم ولا عنده بوحدو؟ لا كله ديالو، هو باركينو والاخر باركينو، مني المخزن ما كاينش، شكون يجد ولدي؟ رداه المخزن، راه كاين المخزن في البلاد اللي تتقول لك عندك وعندك. انا بغيتهم يقربوا عليا واش عندي كونط في البنك، واش عندي شي شركه، واش عندي شي مدخول، انا نتعاقب. انا عندي 3 اليتامى، وهذا الشاب راه عنده 24 عام باقي شاب، ما شاف ما تشوف، هذاك راه عنده 2 وليدات الله يرحمه، حنا ماشي ضده، حنا تنقولوا غير الواقع. تتقول لك ولدي ما تيعرفوش، وهادو ديول من جبدي، هاد التصاور ديول من اللي مصور هو وياه، ديولي انايا اللي تقول لك ما تيعرفوش، هاد التصاور ديول من، ها هما ديول من، ها هو وياه. هذيك التصويره شكون اللي فيها؟ فيها المرحوم وفيها ولدي، فيها بجوج، هو مول الجلابه وولدي هو مول التوني الكحل. هاد الشاب ها هو اللي تتشوفوا فيه، اللي تتقول لك 3 و4 ما كاين معاه حتى واحد، قعد سيمانه في السويسي، قعد سيمانه في السويسي ومشى على قيد الحياه، وخوه اللي تيهني وتيعايرني، انا تنطلب الحق وتنطلب القانون والعدل، نتابع مع هاد الناس باه وخوه ومرته تتسبني وتتهيني بشي كلام اللي ما كاينش، ما خلات فين هانتني، كلشي سمعني كلشي عرفني، وليت تندوز تنحضر راسي. علاش هاد السيده تهيني؟ انا راسي مرفوع، علاش تهيني؟ ولد بنتي ما بقاش تقد تقرا، ما بقاش تقد تخرج، قالت لي ماما كلشي تيشوف فيا كلشي تينعت فيا. علاش هاد السيده تهينا وعلاش خوه يهنا؟ انا تنطلب الحق وتنطلب العدل مع هاد الناس اللي هانوني، وها الجيران ديالي يسولوهم، ما عمرو تخاصم معاه، تنقول ليه عوقر، وبعد منو تيقول لي اش غندير ليه، راه هو اللي تيديني، راه هو اللي تيقول لي يلاه اشنو غندير معاه، ما عنديش ما ندير معاه، تيمشي معاه تيعطيه القرقوبي تيعطيه الشراب تيعطيه كلشي، انا ماشي غنكذب وديروا ودي راه كاين الخبره كاين كلشي، ديروا الخبره وشوفوا هادشي كاين ولا ما كاينش، نتعاقب عليه انايا، ما تهينيش وما تعايرنيش، انا مرا شريفه، سولوا عليا وبحثوني، الا تنتعدى على شي حد ولا عندي نهار ديال الوسخ ولا عندي شي حاجه، الاهانات مثلا تتقول لي تتبيعي الشراب، تتبيعي الكيف، تدخلي، تديري الدعاره، علاش تقول لي هذا الشيء؟ انا بغيت تجيب لي شي دليل، وتجي المخزن راه كاين، بحثوا عليا، الا عندي نهار ديال الوسخ ولا عندي شي حاجه بحثوا عليا، ها الجيران سولوا، بداو من الجار الاول للثاني للثالث، ما تلحقش شي واحد بالعيب. تتقول لك ولدي راجلي ما مدوش الحبس، سولوا وبحثوا، الا ما كان ما مدوش الحبس انا نتحمل مسؤوليتي. هادشي اللي تنقول، ها نتوما شوفوا، ها نتوما شوف الحاله كي دايره وشوف هذيك كي دايره، تيديه تياكل معاه هذيك القرقوبي. لا بقى فيا اتهامات، انا باغا حقي مع ديك السيده وخوه، انا باغا الحق. ها نتوما ها انت شوفوا شحال من التصويره اللي تتقول لك ما تيعرفوش، اللي تتقول لك ضربوه ما تيعرفوش، ما ضربوش وما لحقش ليه، دابز هو وياه ومشاو للسبيطار وقعد سيمانه في السبيطار، يعني وتتقول لك معاه 2 معاه 3 ما معاه حتى شي واحد، ورا الشاهد راه مشدود معاه، وتيقول لهم هما بجوج، هذاك مشى على قيد الحياه وهذاك بقى على قيد الحياه، وكاين الشاهد ما غاديش يكذب، شاهد الله، ولا اني راه كانوا حاضر قال لك نجيب الكارو، ما يكذبش بنادم وما تهنيش، ولدي راه عند العداله، راه كاين المخزن في البلاد اللي تتقول لك درت ليه صاك وعكرت ليه، راه المخزن كاين، شكون يداه من غير المخزن؟ راه المخزن كاين، لا ما كاينش السلاح الابيض، واش المخزن تيلعب؟ واش المخزن ما كاينش طبيب؟
واش ما كاينش الطبيب؟ ما كاينش المخزن؟ راه كاين المخزن، راكم المخزن راه ما غادي. علاش داوه ملي ما كاينش المخزن؟ المخزن ما تيتباع ما تيتشرى، المخزن كاين وكاين القانون في البلاد. ما وعندي انا هجاله، كيفاش هاد الهجاله تمشي تلوح راسها تمشي تنتحر، تمشي دوني لشي بلاد اخرى. الا هاد السيده تتهيني وليت نحضر راسي، كاين اللي تيشوف فيا بشوفه نصيب لها الطحن وندخل. علاش تهيني؟ علاش يهني؟ حيت هما عائله، انا راهي بوحدي، عندي 2 بنيات وانا، وعندي داك الوليد تنترجى فيه الله، داك الشاب راه مشى للحبس. علاش تهيني؟ انا تنطلب العدل وتنطلب حقي من هاد السيده اللي تتهيني. سولوا عليا المخزن، سيروا في اي بلاصه بحثوا عليا، الا عندي نهار ديال الوسخ ولا تشديت على حشيش ولا تشديت على كيف ولا تشديت على دعاره ولا خرجوا من عندي شي حاجه، انا قدام العالم، انا قدام العالم تنطلب حقي من هاد الناس، تنطلب من حقي من هاد الناس. كاين الواحد اللي يقول لك كاين الواحد يقول لك لا تتعمر عليا، كاين اللي ما عارفنيش، كاين اللي ما عارفنيش غيشوف فيا شي شوفه خايبه. علاش تهمني هاد السيده؟ انا بغيت العدل وبغيت الحق، انا عالم بيا الله، انا تنعس بجلابتي وتنفيق بجلابتي. فيه هستيريه عايشه، فيه هستيريه عايشه بنتي ما بقاش تقد تمشي للمدرسه تتحضر راسها. انا ما تنغسلش حتى وجهي، ما تنغسلوش بهذا الشيء اللي تنخمم فيه صباح وعشيه. اش بغات عندي هاد السيده؟ شنو درت لها؟ اش بغات عندي؟ تنطلب الحق ديالي من اخوه ومن با اللي تيقول لك هاد السيده عندها ومن مرتو اللي تتهيني وتتقول لك ولدي غيهز وغيضرب. ولدي راه تيقرا مع بنتي، ولا غدا بتغدا راه تتوري ما يدير، غيضرب بنتي يخشي فيها موس ولا غيضرب ولا غيدير لها شي حاجه. هذاك اللي تيصرح مدوزين وراه مريض وتنطلب في هذا الشيء تحقيق. هذاك السيد اللي تيقول لك هذا دا موطور دا هذاك الولد راه مريض، راه حمق، راه عنده الاوراق جايبينه تيصرح. انا باغا العدل، باغا حقي اللي تتهمني، باغا حقي، تنطلب العدل، تنطلب السي الحموشي حقي من هاد الناس. الا كان الحق، الا كان الحق انا باغا حقي منه، وكاين الحق الحمد لله، كاين الحق وكاين المخزن في البلاد. لا جوده نهار دا ولدي قال لي سدي بابك وتيجروا بيدي برجليهم الجدارميه تيحركوا ما خلاو تقعد. قال لي سدي بابك، سديت بابي، سديت راسي، سديت كل شيء. انا صبح وعشون في الباركين، كاين نهار تيقول لي راسي يخمج عليا تيخرج منه القيح، وراه الطبيب بغيت الطبيب يدخل لولدي ويقلبوه. شحال من واحد تيضربوا، راه تصاور راه ليا تشوفي شحال من واحد تيتعدى عليه وتيسمح في حقه اللي تيقول لك ولدي تيدير. قال ولدي تيدير، هانتوما شوفوا الحاله، هانتوما شوفوا الحاله ولدي اللي تيديرها، شوفوا الحاله باش تيتعداو عليه، شوفوا الحاله، شوفوا بعينكم حنوا بقلبكم، شوفوا الحاله خوتي. انا باكيه الدم سيمانه وانا تنداويها لي، ما تخيطتش، ما قديتش نديه وما تخيطتش الغالب الله. هانتوما تشوفوا، حكموا عليا، هانتوما تشوفوا شحال راه هذا الحشومه. ما يقلحكش بنادم ويقول شي حاجه اللي ما شايفاش. سولوا في الباركين ديالو وسولوا في الباركين ديال ولدي، الا ضارب كار ولا ضارب طوبيس ولا ضارب قهوه مهرسه، انا نتحمل مسؤوليه ولدي. خرجوا ديروا بحث على ولدي وديروا عليه بحث. هو راه عنده الدليلات عند المخزن، هو الله يرحمه ما بغيتش نقول، واني هاد المراه كثرت عليا وجرحتني في سمعتي وجرحت بنياتي صغارات. ما الصغيره تقول يا ماما علاش تقول لنا حنا هادشي، واش حنا تنديروا هادشي؟ عندها 6 سنين دخلت الاول، تقول يا ماما اشنو هادشي تتقول هاد السيده؟ تنقول لها لا بنتي راه حتى تقول، راه حتى تهضر، راه ماشي عليا. لا قالت لي راه علينا، دير ساكنه عدانا. قالت لي راه تيقولوها لي الدراري، قلت لها لا راه ماشي علينا. وبنتي الاخرى الكبيره تتبكي تترعش تقول لي علاش تقول علينا هادشي يا ماما؟ انا باغا نخدم، باغا ندير مستقبل. قالت لي غيبقى هادشي على طول السنه غيبقاو يشوفوني. قالت لي يا ماما انا باغا نقدك، باغا نخدم عليك انت يا ماما، ما عندناش بانا، ما عندنا والو. انا باش يقولوا لي وجيبوا باكم كون نصيب نشريه، سمح فيهم. انا ولد داك الولد بنت 16 عام ولدته، ما كنتش دايره كارت مع السيد، ما كتبش وسمح فيهم ومشى. داعي ديرت ما خليت ما درت الغالب الله. ما عارفينش الظروف ديالي يجيو ويعرفوا الظروف ديالي، وليت صاب هادشي اللي تنقول تنكذب عليهم. انا تنطلب يدوني للحبس يحكموا عليا باش ما بغاو المخزن يدو طويله عليا. انا السيده ما تهمنيش، راه جرحتني، راه ما تنعش، راه بنتي عندها 14 عام. قالت لي يا ماما رانا غنخوي هادي غنعاودها دينا ماما لشي قنتغر اللي خونا يد، هو عنده عائلته وانا عندي 20 بنيات قاعده انا وياهم. تتقول لك انت فيك انت تتبيعي الحشيش، انت تديري. واش انا المراه غنغلب شي حد؟ رانا مراه درويش، واش انا هجاله نمشي نلوح راسي نمشي ننتحر؟ راه تيبان لي غير ننتحر على الاهانات اللي دارت لي هاد السيده، ولا نقتل راسي ولا نمشي لشي بلاد. انا كنت صدامه نمشي لشي قنتغر نسكن فيه، ما نبقاش هنايا ندوز. كل واحد تيشوف فيا تدور عين دوز. لاش غنمشي نشرح لهم؟ كلهم الناس حيدوا ويشوفوا فيا. علاش تتهمني؟ وباه راجل كبير بقى لي على القبر تيقول لي
راه فيها وتدير خو تيهضر وتيهين فيا، مرتو تتهين فيا. ولدي راه في الحبس وراجلك الله يرحمه تا هو راه بقى فينا. ولدي انا راه الله يحسن عوني، انا ما قلتش هذا الشيء ضدهم ولا عايرتهم، انا ما نعايرهمش، انا تنقول عيت هانتني تنرد عليها على قد هضرتها وتنطلب العدل وتنطلب السي الحموشي لهاد السيده اللي هانتني وسبتني والعالم كله شافني تتوسخ ليا في سمعتي. الا كان عندها حق تهيني، انا قدامكم هاد السيده، انا قدامكم تتشوفوا فيا راه مراه، انا ما عندي لا حنين لا رحيل لا اللي يدخل عليا لا اللي يعطيني، العاطي الله وقنعانه وحامد الله. انا بغيت عيت بعد مني، ما تهنيش. علاش تهني وتقول لي هذاك الكلام؟ انا بنتي مرضات ليا، الكبيره مرضات، الصغيره تتقول لي علاش ماما تتقول علينا هادشي واش حنا تنديرو مره وتجي تقول، ملي تقولها ليا كل دقيقه تتخشي فيا ما عرفت شنو في قلبي، كل ساعه راه حسوا نتوما بعاد وتحسوا بحسب الله. عاد انا قريبه اش بغات عندي هاد السيده، اش بغا عندي خو، اش بغا عندي تيعايرني جاي داك الناريات بالجنوي تيجري في الزنقه تجرو الناس. سدي قال لي رجل سدي شرجمك تسمعي اللي تسمعي ما تدويش. تتقول لك خون موطور، هو عنده باركن علاش غيحتاج يخون موطور؟ تجيب لي شي دليل، تجيب لي شي حاجه، تجيب لي شي حاجه يقولوا الناس هزوا موطور ولا شي دليل. الهضره متطع البقره تيقبوا في جناوي. هاد السيده علاش تتقول هاد الكلام؟ علاش اش بغات عندي؟ هو راه عنده باركن واش غيخلي باركن وعاد غيمشي يحتاج يمشي يجيب يخون موطور؟ هاد السيده ما تهنيش. انا تنطلب العدل وتنطلب القانون يوقف معايا. انا عندي الله، انا غير عندي بنيه تندير الاول وعندي بنيه تندير الثامنه تتقرا بها. كي غندير غنمشي ندعي، كي غندير تنمشي ندور، كي غندير تنجيب لهم قوه العيس، كي غندير حتى كي غندير فين غنفرق راسي. راه عندها الويسه، عندها علوس، عندها خدامه، راه خدامه هي تقول لك انا ما خدامه مردمه الله يعاونها. انا ما قلتش هادشي، وني الواقع نقولوا لبعضياتنا. تقول الواقع تتقول لك ولدي غيهز موس وغادي يضرب، اذا غادي يمشي غيضرب بنتي راه تيقرا معاها في نفس المدرسه، اذا تتقول لي سير ضرب تتحرضوا. هذاك راه الله يرحمه ولدي راه في الحبس، راه داه المخزن، راه كاين المخزن في البلاد، المخزن ما تيتباع ما تيتشرى. كون ما كانش المخزن شكون شد ولدي؟ شكون شد ولدي من ما كاينش المخزن؟ اش بغات عندي هاد السيده؟ وهذا الشيء اللي غنقول لكم السلام عليكم، ما عنديش ما غنزيد اخر. تنطلب غير حقي، تنطلب غير حقي من هاد الناس، تنطلب غير حقي، تنطلب غير العدل، تنطلب غير العدل. راه كرفصتني، راه طيحاتني، راه هداتني، راه ما بقيتش تنقد نخرج اخوتي، راه بحوايجي تنفيق، راه بحوايجي تنعس، راه بحوايجي تنتسخر، راه لا اله الا الله والحمد لله. نبيل اش نقول لك، طيب السلوك. واحد الشهاده، انا واحد المره كنت مخمر شيئا ما وتعرضوا لي شي وحدين بالكلب، وكان من الناس دخل ليا بقلبي، فكني ورد ليا وثائق ديالي. يعني اش نقول لك، هذه شهاده الله. هذاك الولد طيب القلب، وتفاجأت بهاد النازله. يعني تفاجأت بهاد النازله، وشهاده الله امام الله. راه الله كيشهد عليا بان رجل طيب، مستوى عالي، نقيقي، دري ظريف، تيناضل على راسو بمهنه شريفه اللي كيعس حارس ليلي. هذه راه صاعقه نزلت علينا، تفاجأت. وابليسنا على الله راه نازله اللي فاجعه صاعقه، يعني اللي انا تصدمت، لان ما عنده حتى علاقه لا بالجريمه ولا بضرب ولا بجرح، ما منتظرهاش من هذه النازله. نسال الله يدير شي مخرج، ديال الخير، الله يدير شي بسلك، والله يرحم المرحوم، والله يخفف ما نازل على هذا الشاب هذا. انا راه الجميل ديالو شهاده، راه فكني من الناس بكلبهم، والوثائق ديالي هي مصدر العيش ديالي، والهاتف ديالي قال لي هاكا عمي، راه بقات داكشي كرافي امام الله هنا في الميموار ديالي. راه الله كيشهد، وراه صاعقه نزلت. ونسال الله التخفيف، نسال الله اللطف فيما نزل.